حياكم الله متابعين. هذا عندنا سرير ابو النفر، صاج حراري، وهاي متقطعة جواها كلها خشب، الرجل متكم ومضبع. هاي يطلع سعرها 150,000. وهذا عندنا كنتور وبابتين، يصير مجر داخلي، طبقة بوري وصاج حراري، وثناء 3 رفوف. وصاج حراري، والظهر چرچوبه يصير، هاي مثل ما تشوف ظهر چرچوبه يصير، فريم يدخل داخلي مو الخارجي، يعني شغل مضبط، مو خشب سكيب، خشب طبيعي. هذا كنتور صاج حراري، شرباية صاج حراري، هاي 150,000، هذا 310 يطلع. تقدر تتواصل وياي وتحجز. قياسات الشرباية العرض متر، الطول مترين، الارتفاع 30. الكنتور العرض 124، الارتفاع مترين، النزال 60 استنتر. تقدر تواصل وياي على الواتساب وتقدر تحجز، الرقم اسفل الفيديو. وعندنا نظام اقساط، هماتين اكو نظام اقساط، تقدر ويا النظام الاقساط هم موجود.